Alors, bismillah, salam alaikum wa rahmatullah. Cours جديد. دايما في الشابيتر ديال l'électronique. Donc d'abord غادي نشوفوا الفونكسيون امبليفيي ولا l'amplificateur ولا l'amplification. ملي كنقول امبليفيي بالفرنسي سي اغروندير نكبروا. ومن نهضروا على l'amplification نهضروا على جوج سوا l'amplification ديال لو courant soit l'amplification ديال tension. Alors la fonction amplifiée consiste à accroître une grandeur physique d'entrée à l'aide d'une structure électronique appelée amplificateur. Donc le matériel électronique est un amplificateur. Il réalise l'opération mathématique élémentaire de multiplication par une constante. Multiplication par une constante. Quand on multiplie par une constante qui est positive plutôt, la valeur ديال le courant ou bien l'électricité. Schéma général اللي فايتين شفناها هي كاين عندنا واحد لونطري وهنا l'amplifié واحد السورتي. دونك السورتي كيساوي لنا هي الكونستانت A fois E كتعطينا une fonction linéaire. هاهي شتي غادي وكيتزاد زعما كيكبر amplifié. Alors en tension كيكون عندنا ال AV كتساوي VS على VE والكورون AI كتساوي لنا IS على IE. دايما I c'est l'intensité ou le V c'est tension. Alors concernant schéma général ou la description ديال l'amplificateur وهنا من كنهضروا على ال AIL c'est l'amplificateur intégré linéaire. Donc هنا هذا l'amplificateur هذه هي الشيما ديالو كيكون عندنا le V sorti c'est-à-dire la tension de sortie, il y a la AD constante fois V plus moins V moins est égal à AD fois Epsilon. Epsilon هو الفرق ما بين V positif ou V négatif اللي هما les tâches d'entrée différentielle. هاد l'amplificateur هذا ممكن نشيماتيزيوه sous forme d'une fonction comme ça tel que داك V sat est la tension de saturation. Elle est inférieure à la tension d'alimentation. Vsat كيكون هو ديال الساتوراسيون كاع ها هو البلوس اولا الموا حيت الطونسيون يقدر يكون نيجاتيف يقدر يكون بوزيتيف. هنايا في الوسط من كنكونوا هنا في الوسط كيكون عندنا ريجيم لينيير كيف ما شرحت لكم لومبليفيكاسيون سوا اديسيون سوا سوستراكسيون اكسيتيرا. ومن كنكون في الاكستريم في هاد البلاصه اولا في هاد البلاصه راني كنكون في الريجيم دو ساتوراسيون اللي سميناه فيسات سوا بوزيتيف بيان سور سوا نيجاتيف. Alors حنا علاش كنديروا هاد l'amplification اصلا؟ l'amplification غادي تسمح لنا نربحوا هي l'amplification le domaine de fréquentiel. La fréquence du signal amplifié influe sur la coefficient d'amplification. هنا غيكون عندنا لو غان في ثلاثه ديال الحوايج يعني الربح عندنا او الاضافه كتكون في ثلاثه ديال لي نيفو. ان غان اون طونسيون هذه هي لا فالور ديالو. واحد لو غان في الكورون هذه هي لا فالور ديالو في الاي. واحد الغان اون بويسونس هذه هي لا فالور ديالو. دائما ملي كنقول بي اس بي او او لا اي اس اي او او لا في اس في او الاو هي لونطري والاس هي السورتي. دونك فوالا هذه كونسيرنون لومبليفيكاسيون. جيسبر يكون كلير ونتلاقاو ان شاء الله بحول الله وقوته في كور جديد. هادو تو سامبلومون سو سون دي شيماتيزاسيون بيبليوتيك ديال لي سوليوشن ديال لي زامبليفيكاتور. داكوغ كل امبليفيكاتور قلنا عندنا يا اما سويفور يا اما سوستراكسيون كل واحد وشيماتيزاسيون ديالو باش نكونوا عارفين الفونكسيونمون ديالو. الوغ بون كوراج ان شاء الله ونتلاقاو في كور جديد بحول الله وقوته وغيكون هو اخر كور بالنسبه للشابيتر ديال الالكترونيك. تبارك الله عليكم ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.